العذاب سرقاني على عفافك تقوم يبني في نقراني يبني في نقراني. في جو مفعم بالخضرة والجمال وفي بيت أساسه الدين والتحصين ولد شاعرنا الغنائي عمر البناء عام 1900 وهو ينتمي إلى آل البناء الأسرة الأم درمانية العريقة. تعلم القرآن في خلوة والده الشيخ محمد عمر البناء والتحق بمدرسة أم درمان الأميرية ثم كلية غردون التذكارية. وكان والده يرغب في دخوله المدرسة الحربية لكنه فضل العمل الحر. اتخذ هذا الأسلوب وهذا النهج وهو لسه طالب في الوسطى وطلب منه أبوه يمشي الكلية الحربية فاعتذر يبقى ضابط هاي اعتذر نعم. الوالد مرتبط مع الكلية الحربية اضطر يودي علي بديلا عنه. كان يحشق الصيد والعيش في المراعي مما هيأ لشاعرنا الكبير المناخ الملهم ليبدا مشواره في الشعر الذي عرف به آل البناء. حليفة العفة دائما من لازمة صوابة يعني عقلها دائما معاها. حليفة العفة دائما من لازمة صوابة ومسور ساقناع الخيفة من توابة الخيفة من الله أصلا من النشط ما اجتازت البوابة محال ننظر خصوصا ونسمع الثوابة دي ايه دي كانت المجارة في الدوبيت في الزمن ذاك. بدءا بوالده الشيخ محمد عمر البنا شاعر المهدية صاحب القصيدة الشهيرة الحرب صبر واللقاء ثبات والموت في شأن الإله حياة. جننني رغوات الجمر وخلني محتار في أمري وفي هذا الجو الشاعري نشأ عمر البناء فبدأ كتابة الشعر وهو في سن 16 من عمره ومنذ تلك الفترة واصل مشواره في الشعر خاصة شعر الغناء عندما كتب قصيدة زيدني في هجراني وشارك في تلحينها مع كروان السودان كروما وتوالت الأغنيات فكانت أغنية نسائم الليل وغيرها من الأغاني. كان يجلس تحت شجرة النخيل في منزله العامر بحي ود البنا ومعه اللورد والفنان كروما يقومان بتلحين الأغاني. عرف عن كروما بأنه سريع التلحين لأغاني الشاعر عمر البنا. ماني ولا بيوت الناس بتابك شيشتو وماني اللي فر الفجارة كاس لبريتو ماني ولا بيوت الناس بتابك شيشتو بستر حالي لما الراس تعم وغريبتو. الصداقة القوية التي ربطت بين عمالقة الفن السوداني والحقيبة الشاعر عمر البنا والفنان كروما كان لها الفضل بأن تقدم لنا أجمل أغاني الحقيبة في تلك الفترة فكانت زهرة الروض الظليل أجاني طيفك وأنا صادق في حبك أنا صادق في حبك لو قلبي يتصل بقلبك هذا مقصودي أنا صادق في حبك لو قلبي يتصل بقلبك هذا مقصودي. هذا الإبداع وتلك الأغنيات المعتقة بالسحر والجمال لشاعرنا عمر البنا ظلت امتدادا لأسرة بكاملها حملوا راية الفن الذي
صار متوارثا لأسرة أهل البنا، فكان عاصم البنا واللمين البنا، ويتواصل المشوار جيلا بعد جيل. منامي خاصمني لي عادة حين يا قمر، حين يا قمر أو في ليمة عادة، منامي خاصمني لي عادة حين يا قمر. سال دمعي البقال عادة، أنا أرجو من شوقتك لعادة، جفاك شقا ونظرتك